أهلا أصدقائي، معكم الصيدلانية جنان ومثقف سكري. ما تصدقون أصدقائي، أدوية السكري لعلاج سكر نوع 2 بالعالم كله هو فقط 4 أنواع، فقط 4 أنواع. النوع الأول يزيد إفراز الأنسولين فينزل مستوى السكر. النوع الثاني يقلل مقاومة الأنسولين فينزل مستوى السكر والسكر التراكمي. النوع الثالث يقلل امتصاص السكر من الجهاز الهضمي فيؤدي إلى أنه السكر ينزل. والنوع الرابع يزيد طرح السكري عن طريق الإدرار، السكر الزايد عن طريق الإدرار فينزل مستوى السكر والسكر التراكمي. غير هذني بالعالم ما موجود لعلاج السكر غير النوع الثاني، وكله عبارة عن خلطة من هاي الأدوية، يعني ياخذ هذا ويا هذا أو هذا ويا هذا حتى ينزل مستوى السكر فقط لا غير. وإذا كلش ما فادت هاي الأدوية راح الطبيب يضيف لك الأنسولين. زين، أفضل دواء بالعالم، دواء رقم 1 بالعالم هو أنت تقلل وزن، توقف حلويات ومعجنات وعصاير، وتلعب رياضة مناسبة. 3/4 السكر هو معتمد على هذا حتى ينزل إلى المستوى الطبيعي. فإذا أي طبيب ينطيك دواء قل له أي واحد من هاي المجموعة. وأشكركم الصيدلانية جنان ومثقف السكري. شكرا أصدقائي.